في هذا الفيديو غادي نحطوا النقاط على الحروف ونفضحوا هذا المرض اللي سميتو الغيرة من المغرب، واللي ولات هستيريا جماعية عند اللي ما عندهمش أصل يرجعوا ليه. الحقيقة المرة هي أن المغرب ماشي مجرد جار أو منافس، المغرب هو عقدة نقص أزلية لكل واحد كيحاول يصنع تاريخ من والو. وزيادة على هادشي جاو الانتصارات الدبلوماسية اللي نزلت عليهم بحال الصاعقة، ملي كتشوف قنصليات العالم كتحل في العيون والداخلة، واعترافات القوى العظمى بمغربية الصحراء كتوالي وحدة ورا وحدة، كتعرف علاش الكيان الوهمي وصناعة غادين وكيهبالوا. المغرب سد هذا الملف بالكانة والمانا وفرض السيادة ديالو بالأفعال، وخلاهم هما غارقين في بيانات التنديد والبكاء على الأطلال، كيسرقوا الزليج والقفطان ويحلموا ينسبوا لراسهم حضارة مديوراش ليهم. المغرب كيدعس الأوهام بالواقع، كينتزع اعترافات الكبار وكيخلي الصغار غير النباح الرقمي والبيانات الخاوية اللي مكتسمن وما كتغني من جوع. اللي وصلت لهنا يخلي لي تعليق فيه راية المغرب وضحكة شريرة نفقسوا بهم العديان.